من بعد غادي نوجدوا البيشاميل. Hop, نديرو ملعقة ديال الزبده, ناخذ ملعقة ديال الدقيق et نضيفوهم على الزبده. طبعا نقصوا من النار, ما خصهاش تكون قويه, نار هادئه. Voilà, الزبدة مع الدقيق. غادي نضيف شوية ديال الدقيق مازال, يعني في المجموع ملعقة ونصف. OK, حركوها مزيان. صلصه البيشاميل, هنا هي البصله, شوية ديال المليحه. ودابا حبايبي, من بعد ما تحمر مزيان غادي نضيفوا الحليب. الحليب تقريبا, اش غنقول لكم, ربع كاس هكذايا, ونخليوها مزيان حتى داك الحليب باش يطيب, باش تجمع لينا. نحركوها مرة مره. خاصكم تقابلوها راه دغيا كطيب. شوفوا هانتوما, هذا هو الشكل ديالها. غادي نضيف شوية ديال الحليب, شوية شوية شويه, وغادي نحركها مرة ثانية باش ما تحرقش لينا. نحركوها البنات مزيان مزيان, ضروري ضروري. صافي. صافي, من بعد ما يتحمر لينا هنايا شوية اللحم, غير شوية مع ديك البصيله مع الثومه, غادي نطفي النار ونضيف عليه صلصه الطماطم. ها نتوما الباستا الخاصة باللازانيا. OK, ما خصهاش تكون جارية بزاف, ما خصهاش تكون ثقيلة بزاف. الا شفتوها ثقيلة ضيفوا الحليب, الا شفتوها خفيفة بزاف ضيفوا دقيق حتى تولي بحال هذا الشكل هذا. OK, غادي ندير طبقه من البيشاميل هنايا هي الاولى, نضيفوا شويه. هذه الطبقة الاساسية ديال البيشاميل يا البنات, كتخلي المذاق ديال لازانيا. او لا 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 لا. كاين اللي كيديرها بلا بيشاميل, ولكن الصراحة هاد الطريقة غتجربوها غادي تقولوا لي واو. من بعد غادي ناخذ الباستا ديال القطع هكذايا صافي. هانتوما كاين اللي كيدير طبقه رقيقه, انا كنفضل نديرها هكايا. طبقه من صلصه الطماطم هكذايا. بعد حبايبي طبقه ثانية من الباستا. البنات هاني كندير fromage râpé emmental. Voilà طبقه, وهنا عاوتاني ضفت طبقه اخرى. ودابا اخر طبقه من الباستا. OK, طبقه من بيشاميل قسمتها على جوج, وحده في الاول وحده هنايا الفوق. واخر حاجة هي غادي نضيفو ثاني طبقه من ال fromage emmental, وغادي نضيف شوية من هذا. OK, parmigiano. Baby, شوفوا الكيكه, oh my God. نخرجها دابا نشوف. درتها بنيسكويك. ياي, غندير هذا باش ما يحرقنيش, صراحة ينفع. بسم الله. خدير هاد القفازات الصراحة ولا باقي سخون سخون سخون. وانا اختي C'est parfaitement. Parfaitement. Ah, je vais juste le remettre. OK, بسم الله. Regarde الكيك, شوف الكيكه ماما, واو. Oh Bon, ça a l'air bon. C'est sûr. واو, كيكه. Un petit. شوفوا ما شاء الله على الكيكه, باقا سخونة, نخليها حتى تبرد عاد نقطعها. هنايا درت عصفورين بحجر, درت الكيكه وفي نفس الوقت درت اللازاني بما ان الفران سخون. بسم الله, نشوفوا الكيكه ديالتنا. درت العجينة نص عادي وكبيت عليها نص اخر مع نسكويك. شوفوا يا سلام, باقا سخونة من قبيلة. يا سلام. البنات حبايبي, عرفتوا راه ذقت من الكيكه, عرفتوا جات غزاله غزاله, كتحمق, لذيذة بزاف. ها نتوما شوفوا الياغورت اللي استعملت فيها, استعملت هذا Perle de Lait ب coco بجوز الهند. عرفتي البنات جات زوينة بزاف. درت فيها غير 4 البيضات, خلطتهم مزيان مع السكر, مع كاس ديال السكر، نص كاس ديال الزيت، ياغورت، OK، والدقيق. ومن بعد حبايبي درت السكر فانيلا sachet، جوج ساشيات ديال الخميره. من بعد حبايبي شنو ضفت؟ مازال شوية ديال الملحة. ونص كاس ديال الماء. هذا هو السر اللي كيخلي الحلوة ديالتكم فشه، تتحمق تتحمق تتحمق. Oh my God، شوفوا شوفوا شوفوا، عرفتي والريحه هانتوما، يا سلام، ما شاء الله عليا وخلاص. على درجه الحرارة 180. شوفوا، عرفتي جات هشيشه رطيطبه، كتجي هكذايا قطنيه رطيطبه، وهكذايا هنايا طايبه مقرمشه وفي الداخل رطبه. يا سلام يا سلام يا سلام. حبايبي، اللازاني راها طابت، شوفوا. C'est bien, mon chéri, je t'ai révisé. Tellement intelligent pour le coup. Garant. Très bien. Et toi, Poussin, tu vas manger la lasagne? Ça sent bon. Je veux un morceau pas dur. Avec الريحة plein de تاع fromage. اللازاني ريحة زوينة. Maman, ريحتها. avec plein de fromage. Oui, mon chéri. Coulant, hein. Fromage coulant. بسم الله. Oh my God. يلا ندوقوا اللازانيا. Alors, بسم الله. Il est bon, ouais. Trop bon. Trop bon. Délicieux. Rigolo. البنات، لذيذة لذيذة بزاف بزاف بزاف. ماشي نشكر راسي ولكن اقسم بالله الا لذيذة لذيذه. انا كنصوب بشاميل، كنصوبها انايا. Mange, mange, mange. المهم البنات، شنو غنقول لكم؟ لذيذه. ولدي ما كانش كيتعجبو اللازان، ولكن بقيت انا كنديرها مؤخرا كيحماق عليها. Tu préfères lasagne maman ou la lasagne de restaurant? غادي ناخذ هنايا noix de coco، جوز الهند. Oh my God. ها هو الكيك البنات. Okay، غادي ندير فيه شوية ديال المربى. Je l'ai pas encore montré de chocolat. Tu veux le faire? Bah viens alors. Ouais, attends. صوبت chocolat chaud. قال لي ولدي نصايب لك هذا crème entière. هذاك هو اللي بغا يديرها فوق الكاس، بيديرها لكلشي زعما. هنايا جوز الهند حبايبي، noix de coco. Alors. Okay، يلا ندي بسم الله. بسم الله. Olé. Moi, c'est comme ça. واو، شكرا حبيب ديالي كوفيدا، merci. زينينو. Tu vas faire alors pour ton frère. غيديرها هنايا في الكيسان كوفيدا ديالي. Action, vas-y. Olé, voilà حبايبي، chocolat chaud، وهنايا الكيك بمربى وب noix de coco. Voilà. Tu préfères cake normal ou bien avec confiture, noix de coco? بنات، الكيك لذيذ بزاف بزاف. من الداخل هشيش ومن برا طيب مزيان. Perfecto. Un petit cœur. Je t'aime. Moi aussi, je t'aime. Mouah, زينينو. Oh my God. سلام غزالات، نتمنى تكونوا بالف خير ان شاء الله. نتوما كتشوفوا هذا الفيديو. ايوا يا الحبيبات ديالي، لقيتوني كنغير ثاني في الديكور، كل واحد والجن ديالو، وانا الجن ديالي كيبغي حكان ركاني وكيبغي تغير الديكور. هادشي اختي هو اللي كيبرد لي الغدايد. المهم حبيبات ديالي، شنو شريت؟ نوريكم المشتريات ديالي خديتها من امازون. لقيت شي هميزات روعه حبيبات ديالي، ومنهم هاد ال tapis هذا اللي غادي نحلو، غادي نوريه لكم. خديته في اللون البيج اختي، لان الرمادي طايح في راسي، ودابا بدا كيبرد الحال والسما مضببه والبرد والشتا، ونزيد حتى انا tapis في ال gris. لا اختي، خاصني شي حاجة تكسر ليا الروتين. أوه، صافي عييت، سخفت، يلا بديت وسخفت. Okay, let's do it. جاب الله هاد ال canapé ما تقلنيش بزاف، فيما كان عندي ديال ال cuir ملي كنجرهم عرفتو تقالين بزاف. ما كانش خاصني نحط ال canapé حتى ندير ال tapis. ماما، مسكينه ماما، كنت صغيرة كنت تعجبني نسمع هادشي. يا ربي يا ربي يا ربي. كنت كتمشي الخدمة وكتجي كتلاقاني ماريو جاب داس دادر جاب، كتقول يا الله يستر. باز باز عجبني اللون ديالو صراحه، بيج هكذا، هاد couleur ديال الرمل، sable، الرمال. اختي خصني غير الشميشه هنايا، خصني غير الشميشه وصاوب ليا زلقوا لي انا كريشه ذهبت. المهم شرب كاس ديال الماء، عطشت ياكو. نديكم معايا، يلا اختي نجيب الماء. اختي نسيت، خصني نشري كاس ديال كيسان ديال الماء جداد. عرفتوا يا البنات؟ بسم الله. حيت كما قلت لكم مرة مرة كندير الصيام المتقطع وصافي. دابا نشرب غير الماء الماء الماء، كاينش احسن من الماء. الحمد لله يا ربي، الحمد لله والشكر لله. نوريكم شنو خديت من امازون ياكم. خديت واحد ال boîte ديال les mouchoirs تتحمق، نوريها لكم. البنت ديالي وصلتني في الصباح. ايوا الا لا ولا ندير فيها les mouchoirs. شوفوا كتحمق، زوينة بزاف. هذا الكرسي مع جمعنا salle à manger، كيبان لكم الكرسي مقلوب. ما يلا ما نظفت الارضية، نظفت الارضية وحطيت الكرسي ديال salle à manger هكا. مرحبا ديالي، قلت لكم هاد la boîte ديال les mouchoirs، شوفوا شحال زوينة، تتحمق تتحمق. شوفوا cute الشكل ديالها ومن السيراميك. حبيبات ديالي الشكل ديالها كما قلت لكم ديال السيراميك، زوينة وكبيره كبيرة كبيرة كبيرة. دابا غادي ندير الطبلة هنايا اللي شريت من امازون حتى هي. هاد le tapis كما قلت لكم الزربيه اللي خديتها حتى هي من امازون. لازم نوريكم حاجات اخرين. قولوا لي بعدا كي جاكم ال tapis، كي جاتكم الزربيه الغزالات الفنات. انا الصراحة اللي محمقني بزاف بزاف. دابا راه غير سد الشرجم مع الجو مضبب، ما غاديش نبان لكم. الا حليت الشرجم غتبان لكم غير الضو ديالها صافي. المهم قولوا لي، انا صراحة عجبني بزاف. شوفوا راه الالوان ديالو مرة كيبان لكم داكن، مرة كيبان لكم بيج فاتح على حسب الاضاءة. انا الصراحة عجبني بزاف، حمقني. هانتوما جريتو حتى لهاد ال coin هكا باش يجي وهداك. دابا يا غزالات غادي نوريكم جوج ديال الكتب اللي خديتهم، شريتهم من فناك. يلا بينا، يلا يا حبيبي يلا. كيجيكم اللون ديال ال rouge à lèvres، voilà. Okay، خليني نوريكم شنو خديت حبيبات ديالي البنات. هانتوما من فناك خديت جوج ديال الكتوبه. هانتوما حبيبات ديالي عجبوني بزاف، Miracle Morning وهذا The Good Life. Okay، هذا حبيبات ديالي شريتهم، بما انني مازال ما قريتهم حبيبات ديالي غادي نديروهم في الصالون من بعد ما جمعتو، باش من نكون مساليه يبانوا لي قدامي، حيت انا راه ما كنتفرجش في التلفازه بزاف، قليل فاش كنتفرج فيها. فحبايبي الا كتبغيو تقراو الكتب ديالكم ما كتعكزوا، ديروا هاد الطريقه، حطوهم قدامكم في الصالون. فانا دابا غادي نجمع الصالون وغادي نحطهم قدامي فوق الطاولة ديال غرفة الجلوس ديال غرفة الجلوس، باش ما ننساهمش، يبانوا قدامي، يذكروني بانني فاتي read a book، فاتي اقراي كتاب. لانه الصراحة ملي كت investiو، ملي كتستثمروا في كتب بحال ما هكايا، كتستافدوا اكثر. راه ماشي بحال الكتب اللي كنقراو في الانترنت فابور. راه كلشي ملي كت investiو، كتستثمروا في كتاب، كتستافدوا منه سبحان الله العظيم. Okay، book book. الحبيبات ديالي، دايرة هادو سميتو ديال SFR، بعد بدلناها وخدينا بلاصتها Orange. الكتبة ديالي، كنحماق عليكم. حتى نسالي ونقراكم ان شاء الله. مرحبا ديالي اللي خدينا 5 génération ديال Orange اللي خديناها برونشاوها. Voilà حبيبات ديالي، كتوبة ديالي نحطهم هنا فين ما قديت الطبله. وانا خصني نقاد حجباني حتى نسالي. Voilà، ناخذ هذا البنات اللي شريته من اكشن. صراحة زوينين زوينين بزاف. Yes، اخيرا تقدت، صافي ما مستاهلش، صافي خليها هكاك. جا الشكل ديالها moderne. اوف، عصبتني يا اختي. بنات، عرفتي كنسوق كيبانش ليا والو. Oh my God، الشتا مجهده ما شاء الله. صافي الجو الشتا. Oh my God. ايوا قلت الغزالات، عرفتي واحد البرد ما نعاودش ليكم، برد بزاف. Coca-Cola sans sucre. En ce moment, jusqu'à 20% sur une sélection de marques haut de gamme. Les réseaux conseils. مشيت وصلت الدراري للمدرسة ومشيت دغيا الاكسيون ولقيت هذا. شوفوا الشكل ديالو، غزال تيحمق، soft blanket، زوين تيحمق صراحه. غادي ندير هادي. Voilà، هكذا احسن. لا، باش ما تجيش شي خاوي. انا ندير كاع انا بحال الفراشة، الشكل ديال الفراشة من هنا، من الفوق، من التحت ومن هنا. هكذا احسن. Okay، هكذا احسن. My God، عجبني الصراحة هاد الديكور ديال الفراشة اللي درت، cute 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 cute. Voilà حبيبي، هذه هي الطبلة اللي شريت. صراحة زوينة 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 بزاف، عجبني ال style ديالها. ما نمشي نوصل الدراري للمدرسه، تغدينا ونرجع لكم. يلا ماما. Il y a pas un J'ai fait un mandala. Mandala coloriage. صافي البنات، وصلتهم. حيت عليا هادشي، حيد هذا ونكملوا الفيديو ديالنا. وغزالات، هاني حيدت صباطي، حيدت ال manteau باش غادي نبداو ان شاء الله. Okay، خص يكون في هذا le coin لان ال design ديالو هو يا في نفس الوقت ديال les mouchoirs وفي نفس الوقت راه هو يا objet ديال ال décoration، يعني هو راه كيزين، للتزيين ايضا. Les bouquins اللي شريت غنزيد عليهم هادو اللي كانوا عندي قدام. Okay، غادي نديرهم هنا. الكبير هو الاول، المهم من طويل حتى القصير بحال هكايا. Okay، هادو غنديرهم هنا. شريت واحد l'objet décoratif على شكل nœud، مازال ما وصلنيش، غيوصلني ان شاء الله، نديرو فوق هاد المكان. وحده لقيتها في Lidl. صراحة الديكور ديالها غزال زوين بزاف، على شكل ديال القلب. شوفوا شوفوا الورق ديالها، سبحانك يا الله، شوفوا ما شاء الله على شكل قلب. غنخليها الوسط. بالنسبة لهاد الكتب بحال ما هكايا، حاولوا انكم هكذايا شي ديال ال mouvement هكذايا. المهم غندير من تحت منها هذا واحد شوية ديال le bois، الخشب، واخا تكون غير شي حاجة بسيطة ديال الخشب الطبيعي كتعطي واحد l'ambiance زوينة بزاف. المشكل ديالها شحال غزال تتحمق، واو. ونبته طبيعية ان شاء الله حتى نخرج ونشري زعما pot يكون كبر شوية حتى السيمانة الجاية، ماشي مشكل. وهذا شوفوا الاوراق ديالها غزالين تيحمقوا تيحمقوا. شوفوا كتبان بحال ديال البلاستيك وهي طبيعية، سبحانك يا الله. شوفوا الجمال اللي خلق سيدي ربي. المهم حبيبات ديالي صافي، هانتوما كما قلت لكم la boîte ديال les mouchoirs. شوفوا الشكل ديالها شحال cute، زوينة زوينة بزاف. Voilà. هذا صغر من هذا، لقد غلطت في هذا. نديرو من طويل للقصير، يلا ماشي مشكل موديفيو. The good life body bienveillance زوين حتى هو بزاف بزاف بزاف. هادو ديال ال décoration حتى هما تيحمقوا الصراحة، زوين بزاف. كنا في واحد ال magasin ديال les meubles، عرفتي عندهم داكشي واعر واعر واعر. Voilà هاد الكتاب ما غنحطوش هنا، نحطوه هنا لانني بغيت نقراه دابا دابا ودابا. غادي نقراه اليوم ان شاء الله، نقرا من نبدا فيه. غادي نحطو هنا يا اختي، نحطو هنا ونوجد ليا قهوة ونقراه. ها انتم حبيباتي لي صراحة عجبني بزاف. غتقولي فين هي ديك الصربيه، ديك الهضرة اللي كنتي مدازه معاها قبيلة اللي كنحرك فيها يمين ويسار، راه ياك لهي كانت هذيك في الابيض درت هذه في ال rose باش تكون متناسقه. اكثر حاجة عجبتني هي الطبلة، طبعا انها simple و chic ياكو. هادشي سمحوا لي عافاكم، سمحوا لي هادشي مسبب ليا الضجيج، خصني نقادو. Voilà المهم حبيبات ديالي، اكثر حاجة عجبتني هي الطبلة، حمقاتني الديكور ديالها، ال style ديالها. المهم داكشي انا اللي متخيله. واو عرفتي سخونة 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 ورطيطبه بزاف بزاف بزاف، عرفتي ما تصوروش. ومزيان ملي درت المخدة تما، لان قبل ما ندير المخدة كان الشكل ديالها غريب وعجيب. Voilà الدراري قبيلة دخلوا من المدرسة وعجبهم ال tapis، بداو كيحنقزوا فيه كنحقزوا فيه. عرفتي قال لي ماما زوين ال tapis. شوفوا راه ليا شيبس، ماشي شيبس. ديروا هنايا كديكور، ممكن انكم تهزوا يضركم البرد. Voilà حبيب قلبي صافي جيت نشري شي مخده اخرى، ولكن ماشي بشوية ماشي بشوية حتى المرة الجاية ان شاء الله، ماشي مشكل. المهم حبيبات ديالي هذيك النبتة حمقاتني حمقاتني، عرفتي لقيتوها غير خذوها راه زوين. قال لك النبات اللي بهذا الشكل هذا ديال شكل القلب راه كيعطيو واحد الطاقة زوينة في الدار. راه خديت منها جوج، وحده كاينه هنايا وحده كاينه هنايا مازال حتى هي غادي نشري ليها pot ديالها. Voilà الصراحة تيحمقوا تيحمقوا. شوفوا هنايا درت mode كما قلت لكم في يوتيوب ديال ال cheminée، جلاس نقرا ليها شي كتاب مع راسي ونوجد ليها شي قهيوه صافي، باش ملي يجيو الدراري تلاقاوني انا مرتاحة، ويتلاقاوني انا عندي l'énergie وعندي الطاقة باش نوجد ليهم ونقاد ليهم ونعطيهم الحب والحنان وكل شيء، فهمتوا؟ حيت دابا راه واخا كتشوفوني كنجمع الدار وسميتو هذا، ولكن ما كنساش راسي الغزالات ديالي. بحال دابا اليوم سميتو الصباح كامل وانا كنجري قد هنا قد هنا قد هنا، العشية ما غندير والو، غادي نقرا الكتاب ديالي وغادي نشرب القهوة ديالي ونتصنت لعظامي حتى يجي الدراري ان شاء الله. اللي عطاني بدا ثاني في التحضير ديال العشاء وهذا والتسياق والتنظيف وهذا. المهم هاد العشية ديالتي انا خليني نستمتع بهذا المنظر ونقرا الكتاب ديالي. يلا نمشيو نوجدو كابوتشينو، يلا let's go. كفتي. هانتوما الله، ملي كيكون كلشي زوين وعلى مزاجكم، كيفاش تصورتوا نتوما، كيفاش تخيلتوا، صراحة كترتاحوا. عرفتوا، راه باشياء بسيطة غيرت الديكور. القهوة ديالي، okay، وهاد الكتاب ديالي غنبداه ان شاء الله دابا في هاد العشيه. قريت من الكتاب مدة ساعة، دابا غادي نرتاح اختي، نرتاح. طفيت الضوء، يلا تهلاو.